شناما ومشينا اللاخون خزيانا مو خبه. اجي اخني من ناخون من خرزن بالسيما خبرة بخبرة. اجبوه خرزة بليبيتو خبرانة سريانية وبيلبيتو اللاخ وبخزخهم اني بتقارن منن. وبعدنا نتجول حتى نشوف عوائل ويانا موجودين حتى يشاركون ويانا بالبرنامج، وهسه ويانا اول عائلة ونقول لهم مرحبا. اهلا مرحبا حبيبتي. اهلا وسهلا. عندكم جوارين مسيحيين او اصدقاء مسيحيين؟ لا ما تقريبا. okay، يعني اكو كلمات انا حسالكم كلمات سريانيه، فان شاء الله تعرفون تربحون وياي الجائزة. ان شاء الله. ان شاء الله. راح اعطيكم 10 كلمات واريدكم تجاوبوني على 5 بس. ان شاء الله. okay؟ ان شاء الله. ان شاء الله كلمات سهلة تفوزون وياي. ان شاء الله. يلا عندنا هي اول كلمة بريثه. راس او شعر. لا. بعد باروية. برناشة. يلا يلا جاي اسهل جاي اسهل. فمة. فم. اي صحيح باعوا يا الله جاكم السهل. ديوة. هو حيوان. لا ساعدهم شوية. ذئب. اي صحيح. صحيح. كخوة. كخوة حقل. لا. بستان. لا لا يلا بستانة. بستان. بستان. طيب طلعت اشطر من عندك، تعرف اكثر. انا سن انجليزي شوي معلوماتي اقوى من الانجليزي. خقلة. اي صحيح حق العافية جاوبتنا. بومة. بومة. اي عافية صحيح بومة. أفرة. أفرة. اللي هو المكان اللي احنا عايشين بيه. بيت. لا. فشي حديقة. احنا هسه بيا بلد. عرب. اي فهو بلدنا وطننا. وريشة. ريشة. مبينة. شنو هي؟ ريشة. ريشة؟ لا مو ريشة هي غير شيء. الراس. اي صحيح. الف مبروك ربحتوا ويانا جائزة مقدمة من قناة السريانية العراقية. الف مبروك حبيبي. تشرفنا بكم. هلا شكرا. مرحبا. مرحبا. شلونك؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ حسين. عندك اصدقاء مسيحيين او جوارين مسيحيين؟ لا لا والله ما عندي. زعني اسئلتي مسيحية راح تعرفها؟ لا كثير ما اعرف بس عراق والعراق يقوم مدبرينه. ليش عندك مواهب؟ شعر عادة سمعك ما دام انت كزمه سمعك. حلو هذا يخصمني. يلا سمعك؟ يلا استمتعنا بهذا المشترك، كان الشعر حلو شوي غيرنا من البرنامج. يلا هسه ابقوا وياي حتى نشوف مشتركين بعد ونشوف منو حيفوز ويانا ومنو حيعرف الكلمات الحلوة. عائلة حلوة، مرحبا. تسمحوا لي اقعد وياكم؟ يلا. عندكم اصدقاء مسيحيين او جوارين مسيحيين؟ جوارين. شنو اسمائهم؟ يعني ذكر الناس وبلكي هم يشوفوكم من خلالنا. والله ما اتذكر شنو اسمائهم. صديقتي وياي بالجامعة زينب، وصديقتي الثانية يلا okay، اكيد سامعين كلمات مسيحية من خلالهم وما يحجون. يلا هسه حسألك الكلمات واريدك تجاوبوني عليها. هم 10 كلمات، اذا عرفتوا 5 راح تربحون وياي الجائزة. okay؟ يلا. بريثة. باروية. يلا okay. بعد 10. برناشة. برناشة شارع؟ لا. انسان؟ اي صحيح. عيدي حتى يسمعون. انسان. okay انسان. بومة. بومة؟ لا بومة. ذئب؟ لا ذئب. بومة. احنا بدنا نحكي بيها هسه. برنامج؟ لا بومة بومة. وطن؟ سهلة لازم تعرفوها. اول شيء جسم الانسان. اي صحيح. الفم. اي صحيح. دقوة. ذئب. اي صحيح. بستانة. بستان. صحيح. حقلة. حقلة. حقل. اي صحيح عافية. بومة. بومة. اي هي نفس. قلنا نفسها، اي شفايف حلق. عطرة. عافية الوطن. ريشة وهي آخر كلمة. عافية، ألف مبروك ربحتي هذا الجائزة مقدمة من قناة العراقية السريانية. ألف مبروك، كلش استمتعت وياكم. وعندي خبارة قد خذ ناشية قد تبقى منها ويدي أنا خبراني سريانية. مرحبا. هلا مرحبا. تقبل تشارك ويانا؟ يا يلا okay، عندك اصدقاء مسيحيين او جوارين مسيحيين؟ عندي. okay، يعني سامع كلمات سريانية. إيه. يلا حلو. عندنا اول كلمة هي بريثة. برناشة. برناشة، خل اساعدك شوية. دا يساعدوك ما دا يساعدوك. الجسم. لا. البشر. عافية الانسان. عندنا بومة. بومة البومة هي. لا. بومة. بومة. الحليب. ايه صحيح. ديوة. ديوة ما صارت على البال. okay. كخوة. رب العالمين. لا لا. بستانة. بستانة. يعني شنو؟ بستانة. اي صحيح. خقلة. ما أعرف. خقلة بالعكس سهلة. شيل النقطة شو تصير؟ بخلة. لا ساعدة اني. خقلة. اي شيل النقطة. ما أحفظها. بومة. بومة نفسها. أسرة. الجو. لا بعد شيء قريب. السماء. اللي شيء احنا هسه عايشين عليه. الهواء. لا هسه احنا بيا بلد. العراق. اي هذا العراق شنو؟ يعني شنو؟ يعني شنو العراق؟ العراق شنو؟ العراق بلدي. وطن. أي وطن. ريشة. ريشة هي نفسها ريشة. الشعر. لا. الراس. اي صحيح. الف مبروك، ربحتي انا الجائزة مقدمة من قناة العراقية السريانية. شكرا شكرا. شكرا للمشاركة. ويانا عائلة كلش حلوة ويقول لهم مرحبا. اهلا وسهلا. شنو الاسم بالخير؟ زينب. اهلا وسهلا. ندى. نور. عندكم اصدقاء مسيحيين او جوارين مسيحيين؟ اي نعم. يلا راح اعطيك كلمات سريانية واريد تقولي اياها بالعربي وحسب ذاكرتك بعد، وان شاء الله تفوزين وياي. ان شاء الله. يلا عندي اول كلمة هي بريثة. بريثة. بيت. لا. كوخ. لا لا. يلا برناشة. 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 إنسان. أي صحيح. بومة. بوم. لا بومة. ها فم فم. أي. بومة فم. دقوة. دقوة. ما أعرف. كخوة. كوخ. لا مو كوخ. يلا بس اي صحيح. عافية صحيح. بستانة. بستان. عافية زين والله زين، عندهم خوش ذاكرة. لا عندنا معلومات احنا، لان يعني معاشرين المسيح ومعاشرين يعني الاكبار، يعني معاشرين. كلش حلو. خقلة. حقل. اي زين. بومة. بوم. فومة فمو. وبومة بوم. عافية عافية عشان معلومات. لا لا عندي معلومات، يعني عندنا معلومات الحمد لله. أسرة. هو فد شيء عزيز علينا. وطن. اي وطن. صحيح. الوطن. عافية. وريشه. عافية والف مبروك، ربحتوا ويانا جائزة مقدمه من قناة العراقية السريانية، الف مبروك. شكرا جزيلا حبيبتي. شكرا للمشاركة. شكرا. رابخ ذيلي بنا خبرانه بالسيمه، ورابخ ذيلي تغزيلي أنا ناشئة وتبقلي بها وذيلها أنا خبرانه. هلخا وما طخ ختام الدية خلقتن ومخلقهم وشو بشلامه.